12 ارقد، خاطر ال corps تاعك اللي يريح. كي ما ترقدش وتنوض برا تدور، الحديد راح لك، كي ما درت والو في ال corps تاعك وخاوي. السلام عليكم. انا exercice درته لكم من عندي، من عندي باطل، ما تعطونيش، راه انا من عندي باطل درته، وتا واحد ما ينصحكم، تا واحد. وكي تبغي تعمر سلسلة ثاني toujours ديها خاوية السلسلة. راك تشوف يا، راك تشوف، ها غادي انا، راك تشوف، ها راك تشوف، ها خاوية toujours. ما تعمرهاش ثقيله، خاصك تعمرها ثقيلة تحرق ال corps تاعك، ال corps تاعك ينحرق. ها شوف exercice الاول صاي كملنا معاه. هذا من عندي تيك توك 31، من عندي باطل. انا نعلمك شدي في حياتك. هذا خاوي، انا normalement نديرها ثقيل، خاوي صغير toujours. دير هكا، جبدها هنا هنا هنا، جبدها، اديها وردها هكا وما تعواش. اذا ال corps تاعك يجي نيشان هاك، واقف واقف، ما تعاودش دير لها هاك تترينيك، ما تطلعش، وقفه هاك، صدرك خارجه هاك، واضرب هكا، اضرب وردها وديها. فهمت صاحبي؟ هكا طلع، ما تعاودش ال corps تاعك دير لها هاك وتطلع، ما تطلعش صاحبي. وقفه كيما صدرك خارجه، ضربها هنا، وقفه toujours واقف، toujours خليه واقف وشوف فيها هاك تخدم وحدها. هاك تشوف. هي هذه كلمة exercice الاول تاع سلسلة واحدة اخرى، سلسلة واحدة اخرى. ها راك تشوف فيها هذه، ها exercice الاول. ها شوف فيه toujours كي تدخل في الصاله ضرب بالخاوي، خاصك كنت تضرب بالثقيل تحرق روحك. شوف الاول، ها راك تشوف فيها ال barre، تشوف فيها، راك تشوف هنا هنا هنا، toujours جبدها هنا، يديك ديرها هنا عند الخط، ها هو ما تبعدهاش، طلعها هاك، طلعها هاك وادخل هنا، من بعد هود هكا عند ال pec. هاك تشوف فيها toujours هودها هنا عند ال pec وطلعها. شوف هذا هو ال exercice الاول. والثاني صار الثاني تبغي تهودها هاك، تشوف فيها كل واحد واش يتريني، تبغي ترينيها هنا، تبغي ترينيها هي مليحة هنا عند الخط هذا، تشوف الخط.